السلام عليكم ورحمة الله. اخوانا، دا واحد ال message من واحد الاخ كيقولوا له الزفزافي، السي الزفزافي ناصر، اللي بغى يجعلنا الفتنة وبغى يشعوذ لنا المغرب وكيفرق بين ريافه وبين جباله وبين الداخل. راه حنا كاملين مغاربة السي الزفزافي، حذاري. وإلا نوضتي هاد الفتنة هادي تفرق خوتك ريافه على خوتك في الداخل والخارج، راه حنا بزاف، راه بزقال الواحد تغرق الحسيمه. وعندك رد بالك السي الزفزافي، راه حنايا كنعطيوك انذار السي الزفزافي، راه الا طلقونا عليكم الله يهديك. وبجود الله الذي لا رب سواه، الله لا بقى فيك شي عظمه ودي السي الزفزافي، او ديري منك تكبير. الله اكبر.